شكو ما طلع. قال وزف. صراحة كل واحد قال. قال. إي، نفس هذا المكان اللي وقفت فيه من قلت راح اصير غني، وهسه صرت غني وصار عندي فلوس وصار عندي قصور وصار عندي كش وشركات، وقمت اسافر وقمت اروح، شفت الدنيا دواره صدق، وتغيرت احوالي وصرت غني وصار عندي كومة فلوس، كله بسبب هاي الورده. بس هسه اكون احصلها بعد ما اضيعها طول حياتي. هاي الوردة زودتني وصرت غني وصرت هاي من وراك، وانا اشكرك كلش اشكرك وعلى راسي. رحم الله والديك، رجعت لي هاي الورده، انا كلش حبيتها لان هي هاي بدت مشاريعي. هي هاي اللي سوت حياتي وزودت وساعدت فات. حتى انا هم هيك صار وياي، صار عندي شو اسمه فلوس وقصور وكلها بسبب هاي الورده، لان بديت منها واشتغلت وهاي فيها. واشتغل وهاي كات. خوش وردة.